عايشه فيه الحمد لله. انا اللي بغيت، انا ما بغيت والو من الدنيا، بغيت غير عيش، نعيش زوينه، لا بغيت ندوس ندخل ندوس، لا بغيت في اغلب الاوقات ما كنلقاش باش نشري تا خبزه، ما كنلقاش تا درهم، ما عندي والو. وانتم كتشوفوا اللي كاين، انتم كتشوفوا فيه كله، ما خازنا حتى شي حاجه، اللي كاين هو قدامكم، ما خازنا والو. انا بغيت عيشه كريمه، نعيش شحال عندي، عندي دابا 60 عام، ستين عام وما عندي يعني لا نتريت، لا خدمه، لا وليدات، لا حتى شي حاجه، عندكش وليدات؟ ما عندي لا وليدات لا والدي، الوالدين ميتين، انا راجل ما تجوزش؟ عشت مع والدي اتجوز، راجلي الاول ميت، عشت مع والدي توصلتهم، ملي مات والدي بقيت بوحدي، ما كنلقاش باش نشري تا خبزه، ما كنلقى حق الله والله. تنهضر معاك دابا ما عنديش درهم في جيبي، كنهضر يعني كنهضر من قلبي، ما تنهضرش، ما تنكذبش، ما تنصنعش، ما حتى شي حاجه، كلشي شفتو على عيني، والو الا الله سبحانه وتعالى ورضات الوالد. ولفت اختي، ولفت، ولفت بنتي، ولفت، راه من 2003 وانا بوحدي، من 2003 وانا بوحدي، شحال من عيرة 17 دابا ولا 18 عام. بكيت حيت بكيت، بكيت حيت اش غنقول لك، الدواء ديالي هو غيتقاد عليا، ما ديتش باش نشري، ما ناكل، ما نعيش، باش ما كاين والو، والو، والو. تمنيت عندي وليدات خويا، كبرتهم، ولكن وليدات خويا راه كل داير محل، وكل داير وليدات، وكل داير حياته. هاد المحل اللي كتشوف فيه كان كله مفرش، كله كان زوين، كله كان نقي، ولكن ملي ماتوا الوالدين ما عندي تا واحد، ما عندي تا واحد الا الله سبحانه وتعالى. القطره، القطره، ماشي هاد اليومات اللي دازت الشتا، ما كان ناس 9 الصباح 10 الصباح وانا نخوي في المياهات، كيعمر لي الماء، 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 المرح كان تيضرب ليا الماء حتى رجليا لتحت، كدير جوج روابز. سبب هاد المحل هذا، الحمد لله كلشي كيحترمني، محترمة راسي، كلشي كيحترمني، الكبير والصغير كلشي كيحترمني، ماشي شي وحده، ماشي شي وحده يعني بوحدي ترى ضيعه ولا والو، ولا ما الا ما جبتش درهم طلبتها من الزرقاء ما ناكلش، لهالدرجه كبرت وهذا والو. عندي اختي في فرنسا ما عقلاش عليا، ما تهضرش معايا حتى الهضر، عايشه مع جيراني، ما عايشه مع جيراني. خويا عندي خويا الله يرضى عليه كيسول فيا، كيعطيني علاش قد، ولكن راه اللي هي اللي يعطي ما هي اللي يشد، ياكي الحساسيه، الضيقه، بزاف د الحاجات، بزاف د الحاجات، عيني راه ما عنديش باش ندوز، عيني ما كتشوفش مزيان. الا ما درتش الكحول كنبقى نحكم، كنت من ما كنعياش، ما كنبركش، ما كنزقاش، ولكن الحمد لله دابا ما بقيتش كنقد، تيضروني دراوي، ما بقيتش حتى صابوني، ما كنبقاش نقدر نصبن حتى حوايجي، ما بقيتش نقدر نصبن. كنتمنى من خوتي المسلمين وخوتي المحسنين يعاونوني، انا بغيت غير عيشه زوينه، ما بغيت حتى شي حاجه، ما بقاش غنعيش 60 عام وحده اخرى، داكشي اللي باقي في عمري بغيت ندوزو، نعيش عزوين، نعيش عنقيه، بغيت عندوز دابا. الا قلت لك انا 3 شهور دابا مشيت للحمام، الا مشيتي لحشاك الطواليت دابا تلقاي الطواليت عريانه والبرد، وما كاين لا باب لا حتى شي حاجه. انا تنطلبو، تنقول ليه ولدي الا كنتي قدرتي تعاوني عاوني، انت كتشوف الحاله كي دايره، كان اي واحد تنطلبوني كنطلبكم عا تعاونوني، ما باغاش حتى شي حاجه واحده اخرى، مابقاش غنعيش 60 عام واحده اخرى، بغيت نعيش عيشة كريمة. وقت تبعته، تبعته، ولكن دابا انا ما عنديش تليفون، عندي هذاك الصغيور راك شتي كدا صغيور، ما عنديش تليفون، كنلقيت تما في المجلات، كاع عزيز عليا، كنجيب المجلات ولا لقيت التصوير، هو اللي عزيز عليا بزاف، هو داك المطرب سميتو غفولي، هذا تنطلب ليكم سعد المجرد ولا زكريا غفولي ولا اي فنان، اي واحد، اي واحد في الرحمه وعنده الرحمه في قلبه يعاونني، يعاونني، يعني تنعيش مكرفصه، مكرفصه ديال بصح مكرفصه والله، تنهضر معاك دابا ما عنديش درهم جيبي.